السلام عليكم متتبعين قناة نورسين. نتمنى تكونوا بصحة مزيانة ولا يرفع عنا هذا الوباء ويا ربي يبعدو علينا. اليوم فيديو جديد ان شاء الله غيكون مفيد لكم بزاف، سواء الا كنتي طالب في هذا الميدان ولا يلاه كتقلب على معلومات في هذا الدومين. المهم هذا الفيديو ديال اليوم غادي نطرق فيها لا ديفينيسيون ديال لانفيرميير والاخلاقيات ديال التمريض اللي هما ليتيك بروفيسيونيل اللي خاص اي انفيرميير ولا انفيرميير يكون كيتحلى بها. بون نبداو بالتعريف ديال l'infirmière. Qu'est-ce que l'infirmière? C'est une personne qualifiée qui s'occupe des malades, les soigne, soit sous la direction d'un médecin, dans un dispensaire, une clinique, un hôpital, soit en appliquant les prescriptions médicales à domicile. أولها واللي هو l'équilibre physique et moral، يعني التوازن الذاتي والمعنوي، حيت باش تتعامل مع واحد المريض وتفهم الحالة ديالو كيخصك تكون نتا ناسي كاع المشاكل ديالك باش ما تتعاملش معاه بشي طريقة اللي تجرح داك المريض وتزيد تأثر على الحالة ديالو. Bon, l'équilibre physique, c'est une disposition naturelle pour exercer une activité. Notre travail quotidien demande une dépense d'énergie importante. C'est la raison pour laquelle il est indispensable d'avoir une santé et une résistance physique suffisante afin d'éviter les absences qui sont la cause de la perturbation dans le service et dont les victimes sont les malades. يعني أن التوازن الذاتي هو تصرف طبيعي باش نديرو أي نشاط يومي أو عمل، والعمل ديالنا اليومي كيطلب منا طاقة مهمة، لذلك الممرض أو الممرضة خاص يكون عنده صحة جيدة وقدرة جسدية مهمة باش نتجنبو الغياب اللي كيضر وكيعطل العمل وكيكون المريض هو الضحية. والعامل الثاني هو ليكيليبر مورال اللي كينقسم لسبعة الأقسام. وأول حاجة غادي نشوفو هي l'intelligence، c'est-à-dire nous devons posséder beaucoup de capacités intellectuelles pour comprendre، أي كيخصنا نمتلكو قدرات فكرية مهمة باش نتفهمو المريض بشكل جيد. وثاني حاجة هي l'équilibre nerveux. Nous savons tout que l'ambiance de l'hôpital est déprimante. Ce n'est pas une raison pour être angoissé. بمعنى أن الأجواء ديال المستشفى كيكونوا صعيبة، ولكن هذا ماشي السبب باش نكونوا معصبين، حيث نقدروا نجرحوا المرضى ديالنا. ثالث شيء هو la maturité، أي النضج. La profession paramédicale a des responsabilités très lourdes. Aussi, nous devons réfléchir en personnes intelligentes pour éviter les conséquences fâcheuses. أي بمعنى أن المسؤوليات ديال المهن الصحة ثقيلة وصعيبة، لذلك خصنا نفكروا مزيان قبل أي ردة فعل باش نتجنبوا العواقب المؤسفة. ورابع حاجة هي l'adaptation et la collaboration. Bon, nous devons mettre toute notre volonté pour collaborer avec tout à la bonne du service et créer une bonne ambiance. أي خاص الممرض يوضع كاع الإرادة ديالو باش يتعاون مع الجميع لصالح الخدمة ويخلق واحد الجو زوين للعمل. وخامس حاجة هي l'esprit d'observation. Bon, l'esprit d'observation peut se développer et se cultiver grâce à la méthode, les bonnes habitudes, l'ordre et la bonne organisation. أي يمكن للروح الملاحظة أن تنمو بطريقة جيدة بفضل مجموعة من الطرق والعادات الجيدة وترتيب المهام. ثم عندنا السادس حاجة اللي هي la prévoyance. C'est une qualité qui consiste à prévoir par l'esprit d'observation et la bonne organisation de travail، أو باختصار بعد النظر. وآخر حاجة عندنا في l'équilibre moral واللي هي l'initiative. C'est l'art de prendre des décisions, d'organiser quelque chose sans attendre les directives. هو واحد الفن اللي كيعتمد على أخذ القرارات وتنظيم المهام بلا ما ننتظروا التوجيه من عند شي شخص آخر. ودابا كنكونوا وصلنا للجزء الآخر ديال لي فيرتوس مورال، أي الفضائل الأخلاقية، وحتى هادو كيكونوا مهمين
الصفات ديال الممرض أو الممرضة باش يعملوا الخير ويتجنبوا الشر. وأول حاجة عندنا فيهم هي لا تامبيرونس أي الاعتدال، و لا برودونس أي الحذر، لا ميتريس دو سوا أي ضبط النفس، لا جوستيس أي العدل، لا لويوتي أي الوفاء، لونوتيتي أو ما يسمى بالأمانة، لونور أي الشرف، لا بروبيتي أي الاستقامة، لانتيغريتي وهي النزاهة. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو ديال اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا مزيان في هذا الفيديو، ونضربوا لكم موعد الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي يكون الجزء الثاني ديال ليتيك بروفيسيونيل، باش نشوفوا لي دوفوار بروفيسيونيل دو لانفيرميير et l'infirmière et le devoir de l'infirmière envers lui-même, les qualités morales et les consciences professionnelles. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا مزيان، وما تنساوش ديروا اشتراك للقناه الا ما كنتوش مشتركين، ضغطوا الجرس باش يوصلكم الجديد، ولايك وكومنت باش تدعمونا، وإلا كان عندكم شي تساؤل. شكرا.